السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنقدم إليكم اليوم تفسير رؤيا الغزال في المنام. وبشكل عام فإن تفسير رؤيا الغزال في الحلم فهو دلالة على التفاؤل والخير والاستقرار. وفي هذا الفيديو سنتحدث عن تفاصيل كثيرة تتعلق برؤيا الغزال في منام كل من العزباء والمتزوجة والحامل والمطلقة والرجل. تابع معنا. يرمز الغزال في منام العزباء إلى العزة والشرف والكرامة وحصولها على غاياتها ومطالبها، أو الزواج من الشخص المناسب أو عودة غائب كالأب أو الأخ أو إشارة إلى صداقة حقيقية. تفسير حلم إمساك الغزال للعزباء: إذا اقترب الغزال من العزباء أو استطاعت الإمساك به يشير إلى زواجها من شخص تحبه أو يرمز إلى تحقيق أمنية. وإذا هرب منها الغزال فالمنام يرمز إلى صدمة عاطفية أو حدوث أمر مكروه وغير إيجابي في حياتها. يرمز أكل لحم الغزال في منام العزباء إلى العيش والرزق والنجاح في العمل أو الدراسة ووصولها إلى غاياتها وأمنياتها، كما تشير الرؤية إلى تحسن أحوالها المادية والمهنية. رؤية دم الغزال أو لحمه أو جلده في منام العزباء إشارة إلى التطور والنجاح في العمل واكتساب خبرات جديدة وسير الأمور بشكل مرضي وإيجابي، وكما ترغب وتشتهي الحالمة. ترمز قرون الغزال في منام العزباء إلى السمعة الطيبة والحظ الجيد والظفر والنجاح، ودلالة على الإرادة والطموح العالي. وتشير الرؤية إلى وجود أشخاص داعمين ومساندين لها. تفسير حلم عيون الغزال في منام العزباء: يرمز منام عيون الغزال للعزباء إلى حب بلا أمل، أو حب من طرف واحد، أو حب سطحي لا جدوى منه، أو إعجاب من بعيد دون البوح به، وكبت المشاعر تفاديا للوقوع في موقف محرج. أيضا ترمز الرؤية إلى خيبة الأمل بصديق أو شريك لا يفي بوعده. يرمز هروب الغزال في منام العزباء إلى الخسارة المادية، وتشير إلى الكثير من الخيبات والأحداث المزعجة. يرمز الغزال القبيح في منام العزباء إلى شخص منافق ينوي لها الشر أو يحاول إفشالها في عملها. ترمز الرؤية إلى معاكسات وأحداث غير مرضية، ودلالة على الشعور بالندم نتيجة القيام بأفعال خاطئة لا جدوى منها. تفسير رؤيا الغزال في منام المتزوجة: يرمز الغزال في منام المتزوجة إلى تحسن الأحوال والظروف المعيشية وكثرة المكاسب والأموال بعد فترة من الضيق. أيضا يشير المنام إلى الفرج والفرح والمسرات. رؤية إمساك الغزال للمتزوجة يدل على أخبار مفرحة، دلالة أيضا على الحمل بعد انتظار أو حدوث تغيير إيجابي في حياتها. يرمز الغزال الميت في منام المتزوجة إلى الشعور بالنقص والوحدة والحاجة إلى الاختلاط بالآخرين وتكوين صداقات وعلاقات اجتماعية. رمز رؤية عيون الغزال في منام المتزوجة تدل على الإزعاجات والمنغصات وكثرة الألم والمشاكل، دلالة على مشاكل وخلافات زوجية تحتاج إلى حل مناسب وقرار حاسم. ترمز الرؤية إلى تدخل البعض في حياة المتزوجة وشؤونها الخاصة. يرمز دم الغزال في منام المتزوجة إلى الهم والغم والمشاكل، ودلالة على وجود خلافات كبيرة بينها وبين زوجها. تشير الرؤية إلى تعرض المتزوجة للظلم من قبل زوجها. تفسير حلم أكل لحم الغزال في منام المتزوجة: قد يرمز أكل لحم الغزال إلى الرزق والخير وكثرة المكاسب المادية، أو الرزق بمولود والذرية الصالحة والشعور بالنعيم، أو على العكس تماما فقد يشير إلى الخلافات والمشاحنات وكثرة الأحزان والإزعاجات. ترمز رؤية قرون الغزال في منام المتزوجة إلى الهيبة والعنفوان والكبرياء، أي وصول الحالمة إلى أعلى القمم في حياتها المهنية. تفسير حلم الغزال للمرأة الحامل: يرمز الغزال في منام الحامل إلى النعم والخيرات وكثرة الأموال، وإشارة إلى النجاح والمستقبل المشرق. وعدم قدرة المرأة الحامل للإمساك بالغزال ترمز إلى التعب والهم وصعوبة الحصول على الرزق. يرمز الغزال الجميل إلى المولود الجديد يحمل معه الرزق والخير والبركة. يرمز منام هروب الغزال من منام الحامل يدل على مشاعر الخوف والقلق والاستياء التي تتملك الحالمة وإضاعة فرصة جيدة أو عمل مناسب. يرمز الغزال الصغير في منام الحامل إلى البشرى السارة والمولود الجميل ومستقبله المشرق. رؤيا الغزال في منام الرجل:
يرمز الغزال في منام الرجل والعازب إلى فرصة جيدة في حياته، كفرصة عمل مناسبة أو سفر أو شراكة ناجحة يجني من خلالها الحالم الكثير من المكاسب المادية والأرباح. يرمز الغزال الميت في منام الرجل والعازب إلى إضاعة فرصة، كضياع فرصة عمل مناسبة أو الفشل في مشروع أو عدم القدرة على تحصيل الأرزاق. معنى هروب الغزال في منام الرجل والعازب: يدل منام هروب الغزال على الإخفاق في الحفاظ على الحبيبة أو الزوجة، يرمز إلى الفراق أو الانفصال أو فقدان منصب مهم، دلالة على الإحباط والاستياء وعدم القدرة على التغيير أو التواصل إلى نتائج مفيدة. تفسير رؤيا الغزال للمطلقة في المنام: يرى ابن سيرين أن الغزال في حلم المطلقة يشير إلى التغيرات الإيجابية والتحسن في حياة هذه السيدة الفترة القادمة. رؤية أكثر من غزال في حلم المطلقة يعتبر بشرى لها بأنها سوف يتقدم لها أكثر من رجل بعد طلاقها. الغزال الميت في حلم المطلقة يشير إلى استمرار حالة الحزن ووجود الهموم داخل هذه السيدة. وإلى هنا تنتهي حلقاتنا، ونلقاكم في تفسير جديد. لا تنسوا تقييم الفيديو بالإعجاب والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد لنا. إلى اللقاء.